السلام عليكم، وحشتوني ويا رب اكون انا كمان وحشتكم. بصوا يا جماعه، اولا كده قبل ما نبدا كلامنا، اللي جنبها طفل او طفله بعد اذنك كده تقوميه او تحطي السماعه في ودنك. احنا مش عايزين نسمع حاجه من الكلام اللي احنا بنقوله دوت، وربنا يعفي عنا يا رب. احنا بنتكلم في قضيه ياسين الطفل اللي عنده 6 سنين. 6 سنين وفي مدرسه لغات في ايتاي البارود. وانت عارفين يعني ايه مدرسه خاصه لغات؟ كمان يعني الوفات مؤلفه بتدفع. ماشي، من حق اي اب ان هو مقتدر يعلم ابنه ويدفع دم قلبه، بس هو بيدفع الفلوس دي كلها والالوفات دي عشان ابنه يتعلم تعليم كويس. لغايه دلوقتي كل حاجه 100 فل و10. المدرسه دي فيها مشرف مالي، مشرف مالي عنده 79 سنه. المشرف ده شاذ جنسيا، حاجه كده سافله، حاجه كده زفت، حاجه هباب، شاذ جنسيا. بيتعاون بقى مع مين بقى بالتعاون في الموضوع دوت؟ الداده دميانه. الداده دميانه بتجيب له الطفل ياسين وتوديه له الحمام عشان هو يغتصبه، وبعد كده هي تشطفه وتغسل له وشه وتقول له روح يا حبيبي خش الكلاس. ماشي. الطفل ده راح للمس الأبلة بتاعته وقال لها يا أبلة أنا عايزة أقول لك على حاجة. اللي هي المس بتاعته بقى. قالت له أيوة يا حبيبي، المس دي محجبة وهو اختارها دونا عن كل اللي موجودين. قالت له أيوة. قال لها بصي يا مس أنا عايزة أقول لك، وراح حكي لها بقى. قالت له إيه؟ الله النانا اللي هي الدميانة دي بتاخدني تدخلني الحمام وبتقلعني البنطلون وهو يكتم نفسي ويعمل حاجات قلة أدب. قال لها ده اللي بيحصل، وساعات بقعد اعيط، هي بعد كده بتشطفني وتقول لي روحي الفصل، روحي الكلاس بقى، كلاس ما مدرسه لغات. ولما اعيط اقول لها مش عايزه اخش الحمام تقول لي لا هتخش، ولما ما رضيتش اخش الحمام توديني الميكروباص اللي ورا المدرسه، وبرده الراجل الكبير الاقرع ده بيجي يعمل كده. ماشي، ادي ايه؟ تقوم المدرسه تعمل ايه؟ قالت له حاضر انا اروح اقول للمديره. راحت قالت للمديره، المديره قالت له ايه بقى؟ تعالى يا حبيبي خد العصايه دي واضرب الميسي ده اللي هو الاستاذ ده عشان هو بيعمل حاجه وحشه، اضربه. خلاص كده هو يعتبر كده خد حقه. كان نفسي اقول لك لفظ اعتراضي بيقولوا المصريين كلهم في الحالات دي، بس اكيد هو اتعرف لفظ من 3 حروف كله اتعرف، لان احنا كمصريين كل ما تقابلنا حاجه كده مش عجبانا كده بنعترض عليها باللفظ ده، اما اصبح دارج كده في السنه، فانت تستحقيه دلوقتي بكل حاجه بكل ثقه. المديره حلت المشكله بانها تدي للطفل عصايه ويضرب الراجل العجل، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. تضرب الراجل العجل دوت اللي عنده 79 سنه، يعني 80 سنه. انت بلغت من العمر ارذله وقربت تغور في 60 داهيه تاخدك. ودميانه دلوقتي المديرة خافت من الفتنة لأنها هي والراجل الشاذ السافل دوت ودميانة مسيحيين، ودي مسلمة، المدرسة مسلمة. المدرسة خافت على نفسها طبعا، وخافت على المرتب اللي هي بتاخده، ده بتقفش مرتب برضه، مدرسة خاصة. قالت ايه؟ الطفل ما حكاليش حاجة. اما الطفل واجهوه قال لهم لا، قال لها لا انا قلت لك يا مس. قالت لا ما قاليش حاجة. وبعدين هو اصلا الطفل ده مش متوازن نفسيا ومش عارف ايه يعني متخلف. هو انتوا في المدارس اللي هي الانترناشونال اللغات دي اللي بتقفش الالوفات دي بتقبلوا اطفال يكونوا مهزوزين نفسيا او عنده اي اعاقه ولا الكلام ده؟ ولا طب ما تخليها بصراحه، انت المحامي نبهك عشان تخرجي من القضيه، ما تفتحيش بقك وقولي الواد ما قاليش حاجه. والهاني من المديره اللي راحت تديله عصايه تقول له اديله اصل الراجل ده نوتي، اصلك انت ست. بصي انا مش عايزه اغلط، بس انت ما تستحقيش المركز اللي انت فيه، لان دي مدرسه المفروض ان انت بتعلمهم التربيه، وانت في مكان ما فيهوش اي تربيه. ده انت والراجل والداده في ايه؟ انتوا بتعلموا ايه العيال ولا بتعملوا في ايه؟ ده في اطفال كتير قوي اهاليهم ما رضيش يبلغوا، لان هم كسفوا ان بناتهم وولادهم
يتعرف عنهم حاجة زي ديت، فمش عايزين يسوقوا سمعتهم. ناس كتير قوي بتختار الطريق دوت لأنها مش عايزة تسوق سمعة أولادها. بس الحمد لله الأب والأم كانوا على دراية كافية، وتحية ليهم تحية ليهم إن هم واجهوا الموضوع دوت. لأن الأب والأم لما لاحظوا إن الطفل لما بيجي يدخل الحمام بيصرخ وبيعاني وبيتعب، فكلموه في إيه. فالأم كلمت ابنها، راح حكي لها، خدت الطفل وراحت رايحة عاملة محضر. المحضر اترفض مرة واتنين، عملت محضر، والورق اتحول، المحضر اتحول للنيابة أخيرا يعني، وتحول الطفل للطب الشرعي. الطب الشرعي اللي أثبت إن الطفل اعتدى عليه كتير لدرجة إن فتحة الشرج عليت عن سنتي، وده مش حاجة طبيعية طبعا. والطفل اتعرض فعلا لهتك عرض كتير. ادي الحاجة. الموضوع بقى ان احنا دلوقتي في صدد الحكم يوم 30/4 في اول جلسة للموضوع بتاع الطفل ده. على فكرة الراجل عرض فلوس كتير جدا على الاب والام، بس هم رفضوا واصروا ان هم يمشوا في الموضوع دوت عشان يجيبوا حق ابنهم. انا بحييهم جدا جدا، بحييهم جدا، وان شاء الله حق ياسين يرجع، حق ياسين يرجع. المدرسة عديمة الشخصية وعديمة الضمير تتحاسب، عشان دي أمانة الطفل حطها في رقبتك أنكرتيها. المديرة اللي خافت على المدرسة من الفتنة، فتنة إيه؟ مفيش حاجة اسمها فتنة، مسيحي مسلم يتعاقب. إحنا مش هنستنى لما أولادنا يضيعوا ونقعد نقول أصل فتنة زفت، تولع المدرسة تتقفل. وده المفروض هي المديرة والمدرسة والدادة والراجل الحيوان دوت، دول المفروض لازم يتحاسبوا. فأنا عشان كده أنا بطلب منكم طلب في رقبتنا كلنا الفيديو دوت يتشير على أعلى نطاق. كلنا نطالب بحق ياسين، كلنا بنطالب بحق ياسين. حق ياسين لازم يرجع عشان نضرب بإيد من حديد على الموضوع اللي تفشى عندنا قريب دوت، وبقت حاجة زبالة، بقت حاجة زبالة. احنا هنعمل ايه؟ احنا كمان الموضوع دخل في اغتصاب أطفال. المواضيع ديت احنا ما نستحملهاش. لو ما اتضربش عليها بإيد من حديد دلوقتي الموضوع هيكتر ويكتر. عشان احنا كده نعلم اي حد يتصور له نفسه ويقول لك مش عارف ايه ونفسيه وزفت يولع هو واللي جابوه، يعرف انه هيتحاكم. ويا رب يا رب كده يكون حكم رادع ليهم، وكل ثقه في قضائنا ان هيتحاكموا حكم رادع. بعد اذنكم يعني اعلاء لكلمه الحق، وحياة طفولة الطفل اللي معرفش هيقدر يواجه مجتمعه ازاي، وهو في نفسيته حاجة هيفضل طول عمره في حاجة مكسورة في شخصيته وفي نفسه ان هو يتعرض للتجربة القاسية ديت. بعد اذنكم انا عايزة الفيديو يتشير، وحق ياسين لازم يرجع عشان القضية بعد بكرة، القضية يوم 30/4. يا رب يبقى الحكم راجع يا رب، وحاجة تبرد صدورنا وتبرد صدر أبوه وأمه. السلام عليكم.